يلا يا نجار. الرز خلص خلاص. اللي بيقول كاش دي عملوا لها كتم. ايوه كده، مش كل الناس عشان ما توقعوش اللايف. ظبطوا الدنيا بالراحه. واو على القوام والريحه وكل حاجه، تبارك الله الرحمن، يعني الحاجه طالعه تحفه. لو العلبه مولعه بلاستيك فسخنه. انا مش شايفه الكومنتات يا جماعه، معلش. الناس المحترمه يعني معلش ليكوا طبعا، عشان بغرف بس. العملية دي من عند عبد الحميد.